يوجد خيار آخر غير أن نصلح ما نملك. منذ عام 1950 وكل قطعة بلاستيك تم صنعها موجودة حولنا بشكل أو بآخر صنعه الإنسان دون معرفة طريقة للتخلص منها. تطور واكتشاف النفط في المنطقة كان له دور كبير، يعني سواء كان سلبي أو إيجابي. هو الإيجابي أن الحياة صارت أفضل وأريح، يعني رفاهية أكثر. ولكن إذا تنظر لها، إذا نرجع إلى 60 يعني 90 سنة للخلف، راح تشوف أن أهلنا بالسابق كانوا ينظرون إلى الحياة بشكل بيئة مستدامة أكثر من اليوم. بالسابق كان الأكل الفائض إذا فاض إنزين يرمى بالبحر حق السمك. اليوم منو يرمي الأكل الزايد بالبحر أو يوديه حق الطيور أو هذا، يحطه بالكيس الأسود هذا، وسيارة اللي تجمع الكاس هذه تاخذه ما تدري وين توديه. الأكياس البلاستيكية هي اختراع صنعه الإنسان ليستطيع من خلاله أن يوفر وقت ويوفر جهد في مجالات عديدة، وبالفعل استطاعت أن تحل مشاكل عديدة، ولكن ليس دون أن تصنع مشاكل صعبة جدا استمر أثرها وهو مستمر لمئات السنين قادمة. أنا سافرت وشفت بحار ثانية، لكن بحرنا يحمل تراث حقيقة، يحمل مصدر أكل وغذاء. أهل الخليج عاشوا ونشأوا من هالسمك اللي موجود وهالخير اللي موجود في البحر. سمكنا الصراحة ما يعوض أي سمك مستورد من العالم. البلاستيك الحقيقة بطيء التحلل، خاصة لما يمتزج بالتربة ويمتزج بالماء ويصل إلى مصادر المياه وإلى الجذور، تمتصه النباتات ويدخل في مكون النبتة، والنبتة ترعاها الحيوانات، وإحنا ناكل لحوم الحيوانات ونشرب حليبها. إذن معناته التلوث هذا وصل إلى الدورة الغذائية للآدمي. الأكياس البلاستيكية مشكلتها أنها مصنوعة من مواد بترولية، هي لا تتحلل طبيعيا. عندما ينتهي عمر الكيس البلاستيكي أو البلاستيكات الأخرى فإنها تتحول إلى فايبر بلاستيك. هذه مايكرو فايبرز. المايكرو فايبرز تنتشر في المحيطات، تنتشر في التربة، تنتشر في أماكن عديدة، تصل إلى الكائنات الحية سواء عن طريق الامتصاص أو عن طريق الأكل عبر أشياء أخرى. في النهاية تصل للإنسان. المذهل في الأمر أننا نأكل على موائدنا كميات من المايكرو فايبرز كل يوم دون أن ندرك ذلك، وهي تصل إلى أجسامنا. الصياد يا صاد السمكة راح فيها سوق السمك باعها، ردت لك أنت كمستهلك اللي رميت العلبة هذه يمكن يعني تعرضك لمرض، الله يكافينا الشر ويكافي جميع المؤمنين، يكلفك حياتك. الأمراض اللي احنا قاعد نشوفها اليوم ممكن نكون احنا السبب واحنا مو حاسين. اليوم لازم نوعى، يعني يكون في وعي بيئي كامل. اليوم كثير من الأمراض مو قاعد يلقون لها حل بسهولة، غير الاستئصال وغير الأمور هذه كلها اللي الشخص يعني يحزن لما يشوف أخوه المؤمن أصابه مثل هالمرض هذا. فيعني لما نقعد احنا بيننا وبين بعض ما نفكر ليش انتشرت هالأمراض هذه، ليه يعني الله سبحانه وتعالى يبتلينا مثل هالأمراض، ولكن احنا السبب. لأن هذا أنت لما ترميه أنت قاعد تضر أخوك المؤمن بالنهاية من العلبة هذه. أرض معينة منتشر فيها نبت، لو جينا بكيس شعير راح الكيس في المكان هذا وجاء عليه تراب، الكيس مثلا مساحته 8 سنتي في 70 أو في 60، هذه البقعة المربعة اللي غطاها الكيس لم ينبت فيها شيء أبدا، لأنه منع أو الأكياس أو ما شابهها من المسطحات البلاستيكية منعت خروج أو نمو النباتات حتى لو في بذور تحته.
هذا يسبب تخلخل وانقراض للنبات وتشوه أيضا في الأرضية أو في المنظر. أكبر مصيبة الحقيقة أن نألف المشاكل، نألف التلوث ورمي الأوساخ في البحر، وهذا شيء مشاهد فوق الماء، لكن اللي شفناه تحت الماء أعظم وأدمر، والشيء الصراحة يخلي الواحد يعني يكون ينصدم من اللي يشوفه تحت الماء، لأن اللي موجود تحت الماء يتم كأنه مكب نفايات، اللي فوق الماء يمكن يتنظف، يمكن يروح مع الهواء مع الماء، لكن اللي نشوفه تحت من شباك، من بلاستيك، من نايلون، من أشياء تدمر جمال البحر، من أشياء قاعدة تخنق الشعاب المرجانية، وقاعدة تكون على الصخور والفشوت، وحتى السمك مو قادرين يعيشون في أماكنهم وفي بيوتهم. فللأسف مباحر كنا أماكن جميلة نغوص عليها تدمرت الحقيقة، صرنا ما نحب نغوص عليها ولا نقدر نصور فيها، لأن المناظر تدمي القلب. تدمير هذه المناطق الرطبة وهذه الغابات ستتسبب أيضا في نفوق عدد من الطيور المهاجرة، ومما يتسبب ليس في تدمير الثروة الوطنية أيضا إلى تدمير ثروات لدول أخرى صديقة يعني. هو واجب دولي على الجميع، لأن التأثير البيئي ليس مقتصرا على الدولة فقط. أي حدث بيئي أو تلوث أو انتهاك يحدث في دولة مجاورة راح يؤثر علينا بطريقة مباشرة أو غير مباشرة، وهذه من أهم الأضرار. أيضا الطيور الآن بدأت تقل أعدادها نتيجة لتقلص المساحة غابات المانجروف اللي موجودة الآن، وهذا أيضا خطير يعني جدا يعني على عملية التوازن البيئي اللي موجود في المملكة. كائن المرجاني كائن يعني صغير جدا، متناهي الصغر وحادي الخلية، اللي يعمل على بناء الكلس اللي هو يجمع الأملاح ويحولها إلى اللي هو نفس الصخور، يبني على مدى بعيد، مدى طويل من الزمن. فالبناء الضوئي هذا أو البناء اللي قاعد يسويه قاعد ينمو عليه نفس التكوين صخري، نفس التكوين الصخري، ولكن احنا نسميه المرجان. المرجان هذا الكائن هذا قاعد يفلتر البحر من الشوائب، فياخذ الشوائب هذه الضارة ويحولها إلى بناء كامل. لما يبني البناء هذا راح تبدي السمكة الصغيرة تنخش عن السمكة الكبيرة، فراح يجذب لك كميات كبيرة من الثروة السمكية. البلاستيك قاعد يعرض الكوكب إلى دمار شامل. احنا نقط البلاستيك، ولا الناس تقط البلاستيك، ولا المصانع تقط البلاستيك، هذه البلاستيك قاعد يتم ما يتحلل، يتم إلى 500 و600 و700 سنة بدون ما يتحلل، واليوم صارت كتل طافية من البلاستيك في المحيطات كلها موجودة. بل الخبراء قالوا، خبراء البيئة، أن كمية البلاستيك اللي راح تكون موجودة في المحيطات في سنة 2050 أكثر من كمية السمك. فهالشيء معناته الكوكب قاعد يتدمر خطوة وراء خطوة. فاليوم إذا ما اتخذنا إجراءات عاجلة، أولا وقف استهلاك البلاستيك، خلينا نقول استهلاك البلاستيك الاستخدام الواحد، هذه لازم اليوم نتخذ إجراء ضده. يا جماعة ترى صدق احنا قاعد نستفيد من هالبلاستيك في الشيل وفي الحط، لكن قاعد ندمر. الدمار اللي تعرض له البحر والبيئة أكبر من النفع اللي قاعد نحصله من هالبلاستيك. الإنسان علاقته بالأرض هو يلوث، هو عنده آثار سلبية. معظم الوقت إذا هو تدارك المشكلة في البداية يقدر يعكس العملية reverse الإمباكت ويرجع مرة ثانية يكون مواطن صالح لكوكب الأرض. لكن إحنا تمادينا جدا جدا ووصلنا في أشياء وايد إلى نقاط اللا عودة. You cannot reverse it, it's irreversible damage. لما توصل irreversible damage هنا المسألة تكون صعبة، وقد يخرج عن قدرتك أنت الشخصية في أنك تعيد الوضع اللي ما كان عليه. احنا الآن في وضع صعب جدا، ان يجب ان نحافظ على ما تبقى من هذا المانجروف، واللي نسبته لا تتعدى حتى 9% يمكن حتى من المساحة الأصلية. وكل سنة تزداد المشكلة زيادة. يعني من القديم ما كان أول ارتياد الناس للبر كان محدود، طبعا وسائل التنقل كانت محدودة، وحاجة الناس أيضا للبر كانت محدودة.
القضية الثانية أن البلاستيك ما كان منتشر أصلا بما هو منتشر به الآن. كان حتى الأكياس يعاد استخدامها، أكياس الشعير طبعا وأكياس الأعلاف يعاد استخدامها، وما كانت المشروبات الماء والألبان والعصائر بالكثرة ولا بالتيسر اللي هو موجود. الناس لازم يعرفون ايش يعني لهم البلاستيك. انا لما اشوف البلاستيك هذه لازم انا كانسان اليوم اعتبره كعدو للبشريه، العدو للكره الارضيه. اذا نبي نحافظ على الارض زين للمستقبل الكره الارضيه، المستقبل البشريه، مستقبل عيالنا، لازم الحقيقه نعرف البلاستيك شلون نحد من استخدامه، وكل ماده وكل اجراء وكل سلوك يضر الحقيقه بالبيئه بشكل عام والبحر بشكل خاص. لأنك أنت إذا مش مؤمن بقضية أن أنا أتغير لأجل الاستدامة، أن أنت إنسان مسؤول، أنك موجود على وجه هذه الأرض ليس عبثا وليس لتأخذ وليس لتستزيد، ولكن موجود على وجه هذه الأرض لكي تكون سعيد، سعيد بالعطاء مثل ما أنت تأخذ، سعيد بالخير، سعيد بالبر، سعيد بالجمال، سعيد بأنك تسعد من حولك، كانوا بشر أو كانوا كائنات أخرى. هذا التغيير يحتاج إلى تجديد إيمان، يحتاج إلى ممارسة. طبعا كل ما كنا مجموعة كل ما كان التغيير أسهل. جمعية أصدقاء البيئة استطعنا أن نتغير لأن كل خميس الساعة 5 نستعرض تجاربنا، نقوي بعضنا البعض. فتخيل أنت إذا مثلا كل يوم الصبح الدوام تروح الصبح تمر على واحدة من الكافيهات تاخذ منها علبة بلاستيك وبعد ما تخلص منها ترميها، احسبها على سنة وشوف الكم اللي انت استهلكته من المواد البلاستيكية هذه. انزين انت كشخص راح تقدر وراح تأثر في المجال هذا. فتخيل احنا لما ننشر مثل هالثقافة هذه على مجتمع كامل، انه اخذ المج الخاص فيك هذا وروح عبه بالمكان اللي انت تبيه، بدل لا تاخذ لك علبة بلاستيك وترميها بعد ما تخلص. على الساحل على سبيل المثال، ورميت شيء على الساحل أقدر أشيله في نفس اللحظة وأرجعه وأرميه في المكان المخصص له. طبعا لا زالت هناك مشكلة أن الأرض يجب أن تتعامل مع النفايات، بس على الأقل أنا ما تركته في البحر وتحول إلى قطع صغيرة وأكلت الأسماك والسلاحف والكائنات البحرية ودخل في تكوين الأعشاب البحرية وأدى إلى تلوث البحر. المحيطات والبحار هي قلب الأرض النابض، مثل قلبك الذي يضخ بالدم في أنحاء جسمك، سواء كنت تعيش بالقرب منه أم لا، فنحن جميعا متصلون بالبحر. الاعتناء به مسؤوليتك. كان في خضار كثير، كله اختفى، ما بقى إلا اللي نشوفه هنا الحين. وللأسف الشديد زي ما انتم شايفين إنه هذا كمان راح يختفي قريباً. محزن جداً. أنا تاركة هالمكان. لمدة بسيطة. ما أدري إيش راح نترك لأطفالنا الأبرياء. نترك لهم بس شوارع وبيوت وصحراء، ما عندنا ماء كافي.